يا مساء الخير والجمال والعافية والسعادة على عيون كل متابعيني الأحبة الغالين. إن شاء الله يا ربي يكون يوم جميل مليء بالحب والتفاؤل والسعادة. عيد وطني مبارك لجميع العراقيين، وربي يحفظنا ويحفظ بغدادنا الحبيبة كل سنة وكل عام وكل عراقي بألف خير. ما أحكي لكم هسه طبعا طلعت هيك طفرة من البيت، عارفين نايمة تعلقها صاير بيه. اليوم عندي موعد جدا مهم اللي هو دكتور الأسنان. تعرفون هذا دكتوري ما ينطيني مواعيد يعني قريبة، ينطيني مواعيد بعيدة لأنه هو جدير وكفؤ، لذلك أنا أصريت. فاليوم كان يوم مهم بالنسبة لي على مود أروح أسوي سني، قلت ولا ممكن أأجله. وشنو عندي كان باليوم؟ كان يوم عائلي فقط، that's it، ما عندي شيء جديد والله. ورايحين أنا أبو نايل العيادة، وحبيت أمسي عليكم و I love you كلش هواية. حتى تعرفون حياتي عبارة عن طفرة طفرة، قوة طفرت من البيت. نسيت أخلي الكحل، أقول عيوني ناقصها شيء، ف راح أحط كحل إيف هذا اللي كل عين تحبه، حتى مراية ما عندي، بس أنا دائما أقول أنتم مرايتي. شوفوا هسه قعدت عيني تمام. من أحلى وأرقى أنواع الكحل اللي يمر عليكم هو كحل إيف. وياي بالسيارة، وياي بالجنطة، لا يسيل لا يطبع، ينطي جمال ورونق ولمعة حلوة لعينك. شوفوا أنا ما حاطة هواية ميك اب لأنه ما يستوجب، رايحة دكتور أسنان، فهذا لازم يكون صديقك. هذا كحل إيف لازم يكون صديق كل بنوتة تحب تتكحل. ويا رب أكحل عيوني بشوفتكم حبايبي. ها وأهل البصرة بعد هذا الفيديو. شوفوا أني حتى الشعر طبعا هيك أخذت shower بسيط وخليته ينشف، و already هو صار هيجي. أموت عليه، أحبه هيك من يكون curly خفيف مو قوي. أرجع لكم للكحل. بنات البصرة حبيباتي جميلاتي المملوحات، عندكم دبي شوب قاعد يوصل مجانا، أي order تطلبوه يخص كحل إيف يوصلكم مجانا، وهذا العرض لفترة محدودة. فانتوا شو تسوون الآن؟ تطلبون. wow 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 wow، ما شاء الله بعد شارع اليوم مزدحم ما شاء الله، الله يديمها إن شاء الله علينا. فكحل إيف يا روحي موجود عند دبي شوب، كل بنات البصرة الآن تطلبون، وعليكم بألف عافية.